هلا أنا قدامي تيليتيك جهاز إنذار حريق وسرقة. تيليتيك إكليبس 32 هاي. تمام. كمان في عندي أنا حساس حركة موشن سنسور. هذا حساس حركة كتير ممتاز، بيلقط ل 15 متر، ارتفاع 1.5 متر. في عندي هاي قاعدة بيركب عليها الحساس. هذا حساس الحرارة، بتفاعل معك لدرجة 60. في عندي صفارة SR 200، والكبادة عادية Eclipse LED 16